الحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا نديرو خبزه مشوشه. هنا كيما نقولوا مشوشة تسمى نقولوا نافسه. نبداو على بركة الله. هنا عندي 6 بيضات، بسم الله. نديرهم قرصة ملح، دوك نحكم نخلطوها بال batteur مليح نولي لكم حتى يطلع البيض هكذايا. دوك ندير لها واحد 3 مغارف تاع الزيت، بسم الله. بسم الله. 3 4 مغارف تاع الزيت. نعاود نضربها في ال batteur مليح، ودوك نديرها فرينه، بسم الله. نديرها 4 مغارف فرينه، بسم الله. 1، 2، 3، 4. وندير لها نص paquet تاع la levure. ودوك نحكمو مقلة تكون ما تلصقش، نديرو فيها قطرة تاع الزيت، ما تقصولهاش الزيت، بسم الله. شوفوا شحال. هذا مكان. هكذايا ونديرها تسخن مليح، بعد كي تسخن نفرغو الخليط. هنا بعد ما طابت حمارت من تحت قلبتها وعليه وخليتها زاد تكمل تحمر. شوفوا شفتوا كيش جات. هايك بعد ما طابت حمرتها على زوج. شوفوا كي جات، الله يبارك، تجي خفيفة. اللي بغى يدير لها العسل يدير لها العسل، اللي بغى ياكلها ياكلها هكذايا. شوفوا الله يبارك، شوفوا ما شاء الله. شوف هاي سخونة ما شاء الله. شاهدكم في الجنة الحباب. ما تنساش ديروا لي j'aime، abonner، commentaire شباب.